سلام ليكم متابعيني الكرام، يا رب تكونوا بخير وسلام. النهارده ان شاء الله هعمل معاكم السويت شيرت اللي شايفينه قدامكم. اتمنى الفيديو ينول اعجابكم، اتمنى لكم مشاهده ممتعه. السويت شيرت زي ما شايفينه قدامكم هو كم رجلان وكابتشو. هنشوف هنعمله ازاي. كميه القماش هيكون عندي متر الا ربع ساده ومتر الا ربع منقوش او مشجر. متر الا ربع من القماش ده ومتر الا ربع من القماش ده، يعني متر ونص. لو هتعملوه لون واحد برضه هيكون متر ونص. دلوقتي هاخد متر الا ربع. هاخد مقاس الامام والخلف من السادة. كده انا قصيت المتر الا ربع، قسمته مقدار الامام ومقدار الخلف. الطول اخدته بناقص 5 سنتي، يعني الطول عندي 65 سنتي. انا هنا اخدته نقصت منه 5 سنتي علشان هركب له الكود، فعلشان ما يكونش طويل فهنقص ال5 سنتي وبعدين هركبهم في الكود. الكود اللي هو الحزام اللي بيكون من تحت. بعدين اللي هيفيض من المتر الا ربع هعمل منه الاساور، وهعمل منه البطانة بتاعة الكابتشو، وهعمل منه الكود اللي من تحت او الحزام. هشتغل على مقاس 44، والمقاسات دي كلها انا ذكرتها في فيديوهات سابقة كتير خالص، فمش هذكرها المرة دي غير وانا بشتغل. هشتغل دلوقتي الخلف. هاخد دوران الرقبة عندي 6 سنتي، هضيف لها 2 سنتي هيبقى 8 سنتي. ادي 8 سنتي بالشكل ده، لان احنا شايفين دوران الرقبة واسع. عندي عرض الظهر 18 سنتي. ادي 18 سنتي. طول حردة الإبط 23 سنتي. دوران صدر 24 ناقص 1 يبقى 23. طول الوسط 40 سنتي. طول الجنب 18 سنتي. طبعا انا عندي الوسط يعني مش هعمل له تقسيم خفيف خالص. هنا عندي الوسط 20 سنتي ناقص 1 يبقى 19 سنتي، وهضيف له 2 سنتي يبقى 21 او 22. عندي دوران اكبر حجم 26 ونص ناقص 1 يبقى 25 ونص. انا بنقص 1 سنتي لان انا بشتغل في الخلف، وهاخده بدوران بالشكل ده. انا عاملة تقسيم خفيف، يعني 1 سنتي هو الفارق بين الوسط والصدر. وهعمل دوران بالشكل ده. ميل الكتف عندي 4 سنتي. طول الكتف عندي 13 سنتي. طبعا انا عندي طول الكتف هاخده من بعد 6 سنتي مش 8 سنتي. ادي 13 سنتي، لان الطول دوران الرقبة الطبيعي عندي 6 سنتي. انا مزودة 2 سنتي توسيع لان في الموديل عندي دوران الرقبة واسع. كده ده الامام، الخلف قصدي. والدوران الرقبة برضو هنزل في حدود 2 سنتي او 3 سنتي بالشكل ده، برضو واسعة، يعني الزيادة 1 سنتي. ده كده الخلف. هاجي اقص الكم الرجلان. هقيس دوران الرقبة الخلفي بالشكل ده. هنا طلعت ل11 سنتي، هاخد التلت بتاعها يعني في حدود 3 ونص او 4 سنتي بالشكل ده. وهوصل النقطة دي بدوران الإبط بالشكل ده. كده اكون رسمت الكم الرجلان. ممكن اخده بدوران
وممكن اخليه بالشكل ده. الدوران هيكون بالطريقة دي، يعني هتشكلي فيه زي ما انت عايزة بالشكل ده، او ممكن تاخديه بالخط المستقيم ده، يعني برضو على حسب ذوقك وعلى حسب رغبتك في الموديل. كده اكون رسمت الكم الرجلين. طبعا الخطوط دي مهمة جدا احتفظ بيها علشان لما اجي اعمل الكم. دلوقتي هشتغل الامام وهعمل نفس الخطوات. دوران الرقبة 8 سنتي، عرض الظهر 18 سنتي، ميل الكتف 4، طول حردة الإبط 23. هنا 8 سنتي برضو طول. ده كده دوران الرقبة الأمامي 8 سنتي طول و8 سنتي عرض. عرض الكتف أو طول الكتف 13 سنتي. ال13 سنتي هاخدها من بعد 6 سنتي. طول وسط 40 سنتي. الجنب 18 سنتي. الوسط عندي 20 سنتي، ازود 1 سنتي علشان بشتغل في الامام يبقى 21، زائد 2 سنتي توسيع يبقى 23. عندي الصدر 24 زائد 1 سنتي يبقى 25. دوران اكبر حجم 26.5 زائد 1 سنتي يبقى 27.5، وهوصلهم. الجديد عندي في الكم الرجلين، علشان كده انا بشتغل بسرعة. ده كده دوران الإبط. هاجي اقيس دوران الرقبة واخد التلت. هنا 14 سنتي، تلتها يعني 4.5 او 5 سنتي بالشكل ده، وهوصلها برضو زي ما عملت في الخلف بالشكل ده. ده كده الكم الرجلين. طبعا هقص دوران الرقبة. ده كده الامام، وبرضو هعلمهم اكتب الامام او اعمل حرف الميم. هو الكتابة هنا صعبة. برضو هقص الكتف بالشكل ده. ده كده الدوران. ده كده الكم الرجلين بتاع الامام، هحطهم على بعض. وانا مفروض دوران الرقبة الخلفي اعمله على 8 سنتي، انا ناسية. ادي 8 سنتي اهي. كده ده الخلف. دلوقتي هقص الكم الرجلين، وهنشوف هنقصه ازاي. ده القماش اللي هقص عليه الكم. انا واخدة عرض الكم هنا
44 سنتي، وطول الكم 60 سنتي. طبعا طول الكم بناقص الاسورة، يعني انا واخده ال60 سنتي ده مش طول الكم كله، لان انا عندي الكتف والكم. الكتف عندي 10 سنتي، وطول الكم 50 سنتي. 50 سنتي لان في اسوره هتتركب، فانا لاغيه مقاس الاسوره هركبها من الساده. فالمقدار ده طوله 60 سنتي او 62 سنتي، يعني ممكن اعملوه 65 سنتي وبعدين زياده قصوها لو في زياده. وهجيب الاكتاف اللي انا قصيتها بالشكل ده، ده الكم الرجلين اللي انا قصيته من السويت شيرت. ده الخلف هعمله بالشكل ده، وده الامام. ده كده دوران الرقبة الامامي والخلفي، ده الخلف وده الامام. بعد ما اثبت الكم بالطريقة دي هقيس طول الكم. طول الكم ادي العلامة بتاعة الكتف، هقيس طول الكم من بعد الكتف. انا عندي طول الكم هعمله، لو عندي طول الكم 57 او 60 سنتي، هتشوفي الاسورة هتعملي طولها كام سنتي وهتحذفيها من كمية القماش بتاعة الكم. انا هنا عاملاه 50 سنتي طوله علشان الاسورة اللي هركبها. بعدين هقص بالشكل ده. كمان ممكن تخلوا زيادة خياطة، انا نسيت اخليها هنا، تبقى بالشكل ده 1 سنتي. بعدين هقفل الكم بالطريقة دي علشان اعمل وسع الكم من تحت. انا هنا هعمل وسع الكم. كده اكون قصيت الكم. برضو هكتب هنا امام، هنا خلف، منساش العلامات دي مهمة جدا. دي الاسورة بتاعت الكم، طبعا نقصها على العرض اللي بيمط بالشكل ده، اللكرة. بعدين هقيس دوران الرقبة الامامي ودوران الرقبة الخلفي. انا رجعتهم تاني بالشكل ده علشان اخد دوران الرقبة الامامي ودوران الرقبة الخلفي علشان اعمل الكابتشو او الكاب. هنا في الخلف طلع 12 سنتي، وفي الامام 16 سنتي، يعني 28 سنتي. ال28 سنتي اضيف لهم 3 سنتي علشان الكاب لافف او مد شوية كروزيه راكب على بعضه، فهزود 3 سنتي، يعني هيبقى عندي 31 سنتي. 28 و3 سنتي 31 سنتي عرض الكاب. الطول هيكون في حدود من 35 ل40 سنتي، هعمله من المشجر. ده القماش اللي هعمله الكاب او الكابتشو. ده البطانة وده القماش بتاع الكاب. ده الخلف وده الامام. احنا قلنا عرض الكاب هيكون دوران الرقبة الامام ودوران الرقبة الخلف 31 سنتي. الطول هيكون في حدود 35 سنتي، او يعني من 35 ل40 سنتي. انا هنا عاملة 35. هاجي من عند الخلف وهطلع في حدود 7 سنتي بالشكل ده، وهنزل بدوران لحد ما اوصل للامام بالطريقة دي. ومن فوق هعمله دوران
بالشكل ده. كده يكون عملت الكاب، مفهوش تفاصيل كتيرة. ده كده الكاب والبطانة بتاعته. هنشوف هنشطبه ازاي. ده القماش اللي هعمل منه الجيب، هيكون طوله من 18 ل20 سنتي من غير زيادة الخياطة، يعني بزيادة الخياطة هيكون في حدود 22 أو 23 سنتي. هعمله بالشكل ده علشان يظهر. العرض هنا 32 بزيادة الخياطة، يعني أنا لما هخيطها يبقى بالشكل ده. فأنا واخدة 32 بزيادة الخياطة، والطول 22 سنتي أو 23 سنتي. شكل الجيب هيبقى بالطريقة دي. ادي شكل الجيب، وهقص. ده كده الطول بالتانية، يعني هتنيه بالشكل ده وهطبقه بالطريقة دي. طبعا هعمل كل ده خياطات قبل ما اركب. بعدين هتني بالطريقة دي، وبعد ما هتنيه هركبه في الامام، هنشوف تركيبه. وبرضه هركب الكاب والبطانة بتاعته. دي البطانة. ده كده اللي من فوق هخيطه بالشكل ده، وهخيط الكاب برضو بنفس الطريقة، وبعدين هنشوف هنركبهم ازاي. هاخد علامة النص علشان اركب الجيب. برضو هاخد علامة النص في الجيب. وهثبته بالشكل ده. هخيط من فوق بالطريقة دي، وهخيط من الجنبين. من تحت كده كده هركب فيه الحزام، فمش لازم اخيطه من تحت. وده طبعا الجيب. ده الكاب بعد ما خيطته بالشكل ده. هجيب العدلة بالطريقة دي، وهجيب العدلة بتاعة الكاب، وهدخلهم في بعض بالشكل ده. واخيطهم بالطريقة دي. هخيط بالطريقة دي. طبعا اللي من تحت ده اللي هيتركب في دوران الرقبة مش هيتخيط. ادي الكاب والبطانة بتاعته، العدلة على العدلة بالشكل ده، وهخيطهم بالطريقة دي لحد ما اوصل للناحية التانية. اللي من تحت ده دوران الرقبة ده مش هيتخيط. ده الجيب بعد ما خيطته، وده الكاب. ده كده الكاب. انا خيطت البطانة والكاب بالشكل ده من قدام. ده كده اللي من قدام، وبعدين هعدله. ده كده اللي من تحت ده اللي مش متخيط، ده دوران الرقبة. ده الخلف. ده الكم. هجيب الكم، وده برضو الخلف في الكم، وهركبه بالشكل ده.
كده ده تركيب الكم في الخلف. وهجيب الامام، ادي الكم هركبه بالطريقة دي. ده كده تركيب الكم. برضو الكم التاني هيتركب بنفس الطريقة. ده كده الخلف. وهجيب برضو الامام، ده هيكون تركيب الكم. بعد ما هركبه وهخيطه على المكنة، هعمل له سرفلة من كل الجناب بالشكل ده. وبعد ما هعمل السرفلة هقفل الكم والجنب مع بعض. ادي الكم هقفله بالشكل ده، وهقفل الجنب معاه. هنشوفه دلوقتي في الطريقة. بعد ما خيطت الكم وعملت له سرفلة بالطريقة دي، هاجي دلوقتي اعمل اقفل الجنب. هجيب الامام على الخلف بالشكل ده. ده كده الجنب، وهخيط من الجنب بالشكل ده لحد ما اوصل لاخر الكم. هخيط الكم برضو. ادي الكم هخيط بالشكل ده، وهخيط الجنب. وبعد ما خيطه برضو هعمل له سرفلة. الخياطة في الجنب تكون سنت واحد بس، ما تكونش كتيرة. بعد ما ركبت الكم والجنب بالطريقة دي وعملت لهم سرفلة، هاجي اركب الكاب. ده دوران الرقبة الامامي والخلفي. دوران الرقبة الخلفي انا عاملة فيه علامة النص، والامامي برضه اخدت فيه علامة النص بالشكل ده. عاملة خياطة بارزة في الكاب من قدام زي ما شايفين. ده كده الكاب من قدام انا عملت له خياطة بارزة. وهاجي اركب الكاب، هجيبه من النص بالشكل ده هو والبطانة بالطريقة دي. وادي علامة النص في دوران الرقبة الخلفي، هثبت عليها.
دي علامة النص بتاعة الأمام. الكاب طبعا هيكون زايد عن النص بالشكل ده في حدود 3 أو 4 سنتي، لأن احنا عايزينه كروازيه زي ما اتفقنا، بحيث ان يكونوا الاتنين جايين على بعض الناحيتين، لما اجي اركب الناحية التانية تيجي عليها. ده علامة النص، وادي الزيادة بتاعة الكاب. بعد الناحية التانية برضو هثبتها بنفس الشكل. شايفين الناحية التانية لما جيت ثبتها جم الاتنين على بعض بالطريقة دي. انا لو ما كنتش مخليه الزياده ال4 سنتي دي ما كانوش هيدوني الشكل ده. ده كده شكل الكروازيه اللي موجود في الموديل. زي ما شايفين، وهخيط الكولا الكاب زي ما احنا ثبتناه. ده كده شكل الكاب. بعدين هاجي اعمل اركب فيه زي شريط بيه، هوريهولكوا دلوقتي واحنا هاجي دلوقتي اشطب دوران الرقبة اللي انا ركبت فيه الكاب. الشريط ده زي الاستك، بس هو ما بيمطش. الشريط ده بيتركب في دوران الرقبة، واحيانا بيتركب في الاكتاف، فده هنركبه، بس انا ما اعرفش اسمه ايه. هو شبه الاستك، يعني شكله من بعيد تشوفيه زي الاستك بالظبط، فهنركبه. هركبه بالشكل ده. بعد ما ركبته بالطريقة دي، طبعا الخياطات دي هصغرها خالص علشان لما اجي اخيط على الشريط ده مرة تانية الخياطات دي ما تظهرش خالص. شايفين انا بصغر الخياطة، زيادة الخياطة دي انا بصغرها خالص علشان لما اجي اخيط مرة تانية على الشريط اللي انا ركبته ده الخياطات او زيادة الخياطات دي ما تظهرش، تبقى مستخبية جوه الشريط بالطريقة دي. بعد ما صغرت زيادة الخياطة بالشكل ده، هجيب دوران الرقبة والكاب واعملهم بالطريقة دي، واخيط خياطة تانية بحيث ان زيادة الخياطة دي مش هتظهر معايا خالص بالشكل ده. الشريط ده اللي يعرف اسمه يقولي عليه. ده شكل الشريط بعد ما شطبته وخيطته الخياطة التانية، بس هي الكاميرا ما صورتوش لانها فصلت من غير ما اخد بالي. دلوقتي هركب الاسورة. الاسورة هتتركب بالشكل ده،
وبعد ما هركبها هعمل لها السرفلة زي ما شايفين. طول الاسورة هتختاروها على حسب ذوقكم، انا بحبها بالحجم ده. الكود او الحزام اللي من تحت، الشريط اللي من تحت في السويتشيرت هتركبوه برضو بنفس طريقة الاسورة اللي انا هوريها لكم دلوقتي. هجيب الكم بالشكل ده، ودي الاسورة انا خيطتها وقفلتها بالطريقة دي وتنيتها، ركبتها كتير معاكم، هتبقى بالشكل ده. بعدين هدخلها جوه الكم وهخيطها. وانا بخيط طبعا الاسورة مقاسها اصغر من مقاس الكم، فهشد الاسورة بالطريقة دي علشان الاتنين يجوا مقاس واحد. وطبعا الكم هيكون فيه تشريب علشان الكم اوسع من الاسورة. ده شكل السويتشيرت بعد ما اتشطب، ده شكله من جوه. ده الشريط اللي احنا قلنا هنركبه في دوران الرقبة، سامحوني انا معرفش فعلا اسمه ايه. ده تشطيب الكم الرجلين. طبعا دي الكتابة اللي انا كتبتها امام وخلف، ده لازم تعملوها علشان خاطر تسهل عليكم في التشطيب. ده برضو شكل الجنب والكم. ده شكل الاسورة. ده شكل الكود من تحت او الحزام اللي من تحت بالشكل ده، هو تركيبه بنفس تركيب الاسورة. وده شكل الجيب. طبعا كل ما المقاس هيكبر كل ما كمية القماش هتكتر. ده احنا قلنا متر ونص، متر الا ربع سادة ومتر الا ربع منقوش. ممكن تخلوا السادة اكتر شوية، يعني ممكن تخلوه متر سادة ومتر الا ربع منقوش او مشجر، هنشوفه برضو في اللبس. ده كده شكل السويت شيرت بعد ما اتشطب. وده الكم، ده الجيب، وده الجيب. وده كان الفيديو بتاع النهارده، اتمنى ان يكون نال اعجابكم، واتمنى ان تكون طريقه سهله واكون قدرت اوصل لكم المعلومه بسهوله.